FM، الكلمة ليك. مرحبا بك صبري، ألف ألف مبروك فوزك بالتانيت الفضي في أيام قرطاج الموسيقية على عرض أصلي، حاجة تفرحنا برشا. الفنان شاب تونسي متميز، تقريبا عندك أعوام وانت قاعد تخدم، وهذا كانوا نعتبروه تتويج لمسيرتك ولنحتك لمسيرتك صبري. والله فرحت برشا بالتتويج هذا، trois prix اليوم مهمين برشا في carrière نتصور. كهو مازلت فرحان، مازلت توا فرحان باللي انا مازلت مش ماكش مصدق، يعني ما كانتش منتظره، ما كنتش انتظرت تتويجك في ايام قرطاج الموسيقية صبري؟ والله كنت نستنى في تتويج اما ثلاثة الحق. ما عندكش ثقة في العمل بتاعك اصلي اللي حكاوا عليه برشا؟ مش ما عنديش ثقه، ما معناها في مشاركة كيما هكايا اما واحد مش وحده، فهمت؟ وحده هذيك حكاية اخرى. donc معايا برشا برشا musiciens اخرين اللي هما توانسة وفما les étrangers، و حاجة تفرح برشا اللي انا خديت ثلاثه titres مع بعض. Cap FM، الكلمة ليك.